ما الذي يحدث فعلا على الحدود المغربية الجزائرية؟ مهاجرون يدفعون قسرا نحو المغرب، وفوضى بدأت تلوح في الأفق. السلطات الجزائرية وفقا لتقارير تقوم بترحيل مئات المهاجرين من دول إفريقيا جنوب الصحراء نحو الأراضي المغربية عبر الحدود الشرقية. المهاجرين بحسب شهود عيان يثيرون الفوضى داخل المدن المغربية، اشتباكات، اعتداءات. وهنا يطرح السؤال الصادم: هل هذه مجرد أزمة هجرة عابرة، أم أن هناك تدبيرا خفيا تقف خلفه جهات تريد خلق التوتر في المغرب؟ أنباء تتحدث عن ترحيل منظم، بل وبمقابل مادي يدفع للمرحلين. المغرب اليوم أمام مفترق طرق حساس: إما قرارات صارمة تحفظ الأمن، أو فوضى مرشحة للتصاعد. هل هذا مجرد تدفق مهاجرين عفوي، أم أن هناك نوايا سياسية لزعزعة الاستقرار؟ شاركونا آراءكم في التعليقات.